الصحة والهنا. الحمد لله تبارك الله ما شاء الله. السلام عليكم، سلام سلام، j'espère que tout le monde va bien، ان شاء الله كاع راكم بخير وعلى خير les filles. وها لازم obligé un nouveau live les filles. مرحبا بالجميع. هادو l'énergie ça y est c'est les piles، راني نعط في les piles les filles. ان شاء الله كاع راكم بخير وعلى خير les filles، j'espère que tout le monde va bien. Un nouveau live، nouvelle collection. مالك ما تجبدوش كرتونة، عطيني directement السلام. Alors, perle noire، سلام سلام افنان. وين نبداهم deuxième quinzaine madame، parce que j'ai plus place وين نحط. كيف نبدا les accessoires، les sacs، les pyjamas قاعد مع التالي باذن الله. مرحبا les filles، le partage comme d'habitude. سلام، كاش راكم كاش جديد؟ Tous les jours nouveauté، كل يوم كاين جديد. كاين شوميز تاع بنات 5، oui ma belle كاين. مرحبا، نلقى راحكم غير تطلعوا لي في غاية الغاية ونبدا نوري لكم la nouvelle collection لحق الجيسي. Les filles، بغيت غير نقول لكم هذاك تاع الريش لا تعقلوا اللي كان كمل لنا، غدوه ان شاء الله غادي نحط منه باذن الله ف le marron وبزاف شباب، غدوه ان شاء الله نحطو منه. يعطيك الصحة، merci perle noire تيتاني، الله يعطيكم كاع الصحة les filles، ربي يقاويكم ويقاوينا ان شاء الله. Bon، نبداو نورو لكم comme d'habitude، le live il sera enregistré، صافي من بعد يشوفوهم. شحال excellente. سامحوا لي les filles، نبداو نورو لكم لحقت une nouvelle collection. Bon les filles، هذا اللي كانوا موصينا عليه راه توفر عندنا في المحل، قطعه رائعة جميلة جدا تبارك الله. ها هو les modèles GC راهم حاضرين عندنا في المحل boutique Tendance، كل يوم الجديد الحمد لله، الله يكثر الخير. واللي ما راناش نعطوه حقه يسمح لنا، parce que والله les filles رانا مع la charge، surtout le soir تاني، في النهار وفي الليل، الليل تاني c'est ce qui fait غير سمحونا، on essaie de gérer tout le monde، رانا نسيو نجيريو كاع الناس. مازال ma chérie نازف، مازال ma chérie، مازال ما لحقش les accessoires هادو ما قدرتش نحطهم، parce que علاه نكملوا مع العيد، رانا نجيبو رانا باش الغاشي ما يجوش على جال بيجاما وعلى يكملوا العيد. La deuxième quinzaine ان شاء الله نحط لكم كاع la collection اللي قلت لكم عليها. نسيتيها؟ واه فكرتيها مزية، بصحتها بصحتها. لا تيسر كاش كاع مشكل. Alors les filles، كنت نقول لكم سمحوا لي، هذا الموديل ال GC اليوم نبارطاجيهم لكم ان شاء الله. ال GC هذاك اللي كمل لنا ثاني يدخل غدا ان شاء الله. راكم عارفين اللي راني نهضر لكم عليه تاع la jupe، فيه ال noir فيه البيج، كمل لنا في الحانوت، غدا ان شاء الله نحط لكم منه. هذا اصحاب التوصيل يقولوا لي هذا غادي يروح كاع توصيل، دوك تشوف هذا لا كاين quantité، بصح كاين اللي كانوا دايرين la réservation عليه، وكاين cliente اللي كانت تجيني كل يوم عليه، لا عقلت عليه كل يوم تجيني بالتصويره. Ma chérie لا راكي تشوفي فينا في ال live، انا كيما هذوك تاع راه الحق ارواحي تدي تاعك. انا كي نقول لكم حاجة تلحق القطعة تلحق تاعكم. ها هو les filles la veste toujours في ال GC، وها هي la robe، وها هو le sac. اليوم عندنا rouge، demain نحطو le doré avec le blanc باذن الله، ونحطو تاع الريش هكا باش نقول لكم. Les filles، عاودت توفر لنا الشانيل، كان خلاص لنا كاع، واللي راهي تحوس في ال douze وكلشي راه كاين. هذا كان كاع كمل لنا، واليوم توفر لنا في الحق دروك وداو منه. دوك نعيط لصحاب اللي راهم دايرين la commande عليه تاني. ها هو les filles، هذا روعه. هذا les filles اللي كمل البارح عاود حطينا منه دروك، ها هو واه القطعة الاخيرة les filles، ça y est حطينا يا ربي واحد 10 15 هكاك اكثر 8 10 12 14 les filles، 8 10 12 14. Le pantalon slim، la chemise ما عندنا ما نقولوا، روعه في اللبسه. اللي عندكم les vestes jean وحدهم وام ساره كاين ma chérie، اليوم نحطهم ان شاء الله. مرحبا بالجميع. Bon les filles، شنو كنت نقول لكم؟ هذا عاود دخل، هذا راه كاين le Chanel في ال blanc، وعاود يوريه لهم اللي كان اللي جاو البارح وكان كمل. عاود حطينا هادو القطعة الاخيره. البارح تبارك الله وصلوا 50 pièces. ها هما القطع الاخيرة les filles، روعه في اللبسه واللي داوه كاع بالصحة والهنا. L'original les filles، هذا ماشي اللي راهم يبيعوه هذاك تاع ال local ولا rien à voir، هذا l'original. شوفوا les filles، عندنا هذا عاود دخلت la dernière série، والله لا كمل، كملنا معاه تبارك الله، هذا كمل. مرحبا بكم. حشيه تلقوا كاع هذا به بال PADF اللي كان كمل. اليوم ثاني دخلوا les dernières pièces، ها هما كاع القطع. نوري لي ملف تاع ال PADF. ها هو اللي في اليوم دخلنا حتى شحال ملك؟ حتى ال 15. البارح كنحبس فاش في ال 11، البارح كنحبسنا في ال 11. البارح les filles اللي جاو وعلى بالي البارح كان عندنا maximum 11 اللي كملوا. اليوم دخل حتى le 15، حتى ال 15. ها هو هذا مع هاد القمجه. شوفوا رانا ندبروا، رانا نديروا des tenues magnifiques. ها هما شوفوا les filles، ونزيدوا له هذاك le blazer اللي وريته لكم، tenue رائعة حتى 14 15 سنة. شوفوا les filles هذا ونزيدوا له le blazer، هذا شباب بزاف. ها كيما لك نزيد نوري لهم هذا. واه les filles، عندنا هذا اليوم غادي نديروه 4000 دينار. نوري لكم كاع les couleurs. مرحبا مروه، رفدي هادوك حبوك رجعيهم بلاصتهم. اقعدوا معايا شوية في le live les filles، parce que في الليل مانيش نقدر ندير le live. تبارك الله راه كاين اقبال غاشي راهم يجوا الحمد لله. ها هو، ها هو دوك نوريه لكم، نعطيكم l'âge. Hop là هاكي مروه هذا. شوفوا les filles، les couleurs تاعهم يهبلوا، c'est un style américain. Les couleurs les filles top، c'est un 3 pièces tricot plus veste plus jean، وفيه 4 couleurs. ها هما لبسته رائعة في الحق، كاع داو منه من العامين حتى ل9 سنين. ها هو les filles راه 400,000، 4000 دينار، parce que علاه راه كاين بزاف les ensembles تاع 800 900، les gens ils arrivent pas. اللي عنده 3 4 الله يحسن العوان، لا غالب. Ce qui fait شا درنا لكم؟ درنا لكم هذا l'ensemble اللي كان 6800 درناه لكم 400,000، باش ما تقولوليش ما كانش les modèles رخاص. دروك تقدروا يلبسوا بالصحة والهنا. هذا زيدوا له اديداس روعه top du top. هذا ها هو le style veste américaine تاع baseball très joli. شا بغيت نوري لكم تاني؟ انا نوري لكم تاني هذا les dernières pièces les filles. هذا 4800 كاع. هذا les dernières pièces les filles. شوفوا القطعة هذه qu'est-ce qu'elle est belle، ال tissu تاعها il est magnifique. ال bébé من 6 mois حتى لل 4 سنين حتى ل 4. شوفوا les filles، هذا تاني c'est les dernières pièces كمل لنا. هذا تاني روعه شباب بزاف. ها هما انا نوري لكم كاع. هذا ما عندي ما نقول في لبسته، personnellement ديته لولدي للعيد في المونتيلا. انا نخدم كل عام la marque مونتيلا، c'est une marque اللي تجي واقفة. ها هي هذه designer تاعها من l'Angleterre ثاني، هذه روعه شوفوها شباب بزاف. غادي نوري لكم quelques tenues من البوسينه، غادي نجيب des enfants ونسيي لكم هكا خير. لاكوست c'est les dernières pièces، القطعة الاخيرة هادو تاع لاكوست. عندنا هذا ال ensemble بزاف شباب les filles، هذا ثاني راه في الكمال بزاف شباب. كي نقول لكم لبسته top c'est top. هذه ما كاينش قدها والله، غير خليها لي ياسين. شوفوا les filles، هذا روعه اللي يبغي الاناقة، très simple très classe. هذا باقي 5 pièces، هذا 3، هذا جاي 3 pièces manches longues و la veste. هذا ثاني il est très original واللبسه تاعه بزاف شابه. شا بغيت نوري لكم ثاني les filles؟ هذا c'est la dernière pièce ثاني روعه في اللبسه تاعها، حبه الاخيرة. هذا c'est l'âge، شوفوا الداخل كيفاش عامل وكل شيء. هذا 5 6 les filles، هذا لا عندكم un 5 6 غير دوه شباب بزاف. هادو c'est les dernières pièces تاع 580,000. هادو تاني c'est les dernières pièces jean tricot و la veste تاعه. هذا ال Versace dernière pièce ثاني، بقى لنا ثلاثه. نفوتو شوية على les filles. يا مالك، جيب لي تاع les boules. هاي شي الماء على. هذا تاع 12 16 دوك يدخل. هذه la veste، هادو توالا كاين تنباع وحدها، parce que كاين وحدين جاو بلا سراويلهم، بعناهم بوحدهم. اللي خاصة la veste skaï هذه وحده يجي عندي، y a aucun problème. لا خاطي هذاك خمال، هذاك خلصناه غالي. le rose، le noir. les filles، هادو بقاو les dernières pièces. هادو بقاو لنا les tailles ماشي كاع، حبات حبات. غادي نديرو فيه promotion اليوم 680 الف، 680 000. Profitez-en. ال rose. Profitez-en، profitez-en les filles، شباب بالبزاف. كمل لي ال rose اللي معلق. بقاش فيه بزاف. جيبي مروه، مالك، جيبي لنا واحدة. واه هذا les filles القطعة الاخيرة درناه promotion 6800، 680. شاف فيه la veste، دوك ن publier لكم دروك قبل الفطور ان شاء الله. فيه la chemise، la chemise ثقيلة شابه بزاف، وفيه la jupe. ها هو، ها هو. Profitez-en les filles، هذا راه يدير 6800، روعه في اللبسه. عندنا هذا ثاني، القطعة الاخيرة راهم 680. شوفوا le rose تاعه 680. Profitez. ولا تعرفوا الناس ما عندهاش غير يقولوا لهم les filles، parce que c'est des ensembles qui coûtent assez cher هادو. هما قولوا لهم هذا راه 6800. وكاين هذا ثاني روعه، هذا في الحق كيما نحطه كيما ما يبقاليش. دوك نوريه لكم. هذا شا هو؟ فيه 2 4 6. هذا وقيلا راه باقي فيه des pièces 10 12 هذا، ياك مالك؟ OK، وهذا 2 4 6 ثاني شباب بالبزاف. دوك نحلها لكم هنايا. شوفوا la jupe تاعه تجي طالعه، la chemise تجي هكا. شوف les filles، capture d'écran، كاش حاجة حشيه باش تقولوا لي directement ما ننغبنوش. هذا ثاني روعه في اللبسه، هذا ثاني شباب. Les vestes، les jupes، مالك سي قمجه. Les filles، les jupes فيهم noir، فيهم noir. فيهم noir. فيهم وراه. قميج، ها هما، نعطيك وحده من هذيك. لا. معاهم. واه هادوك وهادوك. هادي. واه même هادو تجي معاهم. عطوني قمايج. Les filles، هادو راهم 1500 دينار، 150 وتزيدي اللي كاين. مالك، هادي ثاني تجي، هادي ثاني تجي شابه. شوفوا les filles، راكي معايده classe ب nouvelle collection كلشي. ها هي، شوفوا la chemise، je perds mes mots، سمحوا لي. فيرساتشي صح ma chérie، دوك نوري لك الفيرساتشي. شوفوا la chemise، شوفوا les هادو فاش يحبسوا مالك؟ حتى 10. حتى 10 les filles، حتى 12. فيها ال noir. فيها ال noir les filles، noir، beige، rose clair. هادو روعه، راهم 1500 دينار. Tenue تجيكم 2800، 3000 دينار maximum. Les prix تاع les chemises 160، 180 وكاين 220 ma chérie. Alors قالت لي ورينا الفيرساتشي. ها هو le Versace ma belle، ها هو le pull تاعه et voilà le pantalon qui va avec. هذا هو السروال، هذا le dos تاعه، في الظهر جاي فيه فيرساتشي هكا. Pyjama ma chérie، والله شوفي عندي les pyjamas ومازال ما بديتش نحط عليه parce que ما عنديش la place. هذا ماك les pyjamas، قولوا نزيد كاع هادو الصوالح. كاين هذا les filles تاني شباب روعه. ها هو la veste، la chemise et le pantalon. شوفوا كي شباب، هذا تاني شباب بزاف. هذا كل يوم في الحق يروح منه. Voilà les filles، هذا اللي بغيت نوري لكم. هذا الباش تاني كان خلاص البارح، عاود حطينا منه. ها هو فيه le pantalon حتى ل 14، 8، 10، 12، 14، و la chemise و le blazer qui va avec. هذا مروه راه عوج. ها هو les filles، ها هو هذا روعه في اللبسه. Les jumpsuits بقاو لنا quelques pièces. La classe، اللي يبغي الاناقه. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا. ها هما les jumpsuits les filles، هادو ثاني بزاف شاب. Les dernières pièces، يا ربي باقي لنا 7 pièces. تهلاو في روحتكم les filles، صحة فطوركم et j'espère vous voir nombreuses ان شاء الله اليوم. تهلاو في روحكم بالبزاف، تفطروا بالصحه. سكاي سراويل si ماشي كاين كل شيء راه كاين الحمد لله. كاع قولي كاع les tendances راهم عندي الحمد لله. راه كاين les pantalons skaï فيهم les tailles، c'est la dernière quantité. وهذا ما شاء الله نباع منه ما شاء الله، ما عليك لصقنا له des tenues مع بلازر. شنو نقول لكم، تهلاو في روحتكم les filles et je vous dis عشية ان شاء الله، مع السلامه.